السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بناتي في بنات أفكاري. الفكرة اليوم تاع surjet جديد، ما حبيتش نركبه حتى نحلوه كيف كيف مع بعضنا باب ان شاء الله. شوفوا مع بعضنا دركا هادو الاكسسوارات تاعو. عندنا الزيت، لازم يكون زيت ابيض مع surjet جديد، هذا الضمان تاعو. انا شريت البنات matériel من قبل، نعطيكم هذا الكابل تاعو. دوك تشوفوا كي نركب، كل ما نركب حاجة نعسلكم. الحاجة المليحه في الجديد انه ال matériel تاعو يجي معاه، عندك les tournevis، البراوات، عندك موس جديد، هذه صفايه من بعد نعسلكم انا بلاصة تجي ان شاء الله، الملقط جديد، وهادو تاني باش نحلو الال هذه، باش نحلو في هذه pièce كما ما نظنش راح نحلوها انا وياكم بها، لازم الخدام. وهذه قرعه الزيت الصغيرة تستعملوها يا نهار على نهار. هادو هما. نروحوا للشيء الكبير. قلت لكم البنات شريت matériel من قبل وزعما جديد، بصح الثقة هي كلش. الانسان هذا شريت عليه المقص، شريت عليها حوايج. هذا لهنا اني نقطع كلامي معليش باش نوضح لكم برك الصورة. هادو حوايج سهلين المفروض واضحين، بس ركبوا هذا العمود تاع يهز les bobines تاع الخيط تاع ال surjet. ال surjet هذا و quatre fils، ننصح به اي وحده حابة تشري surjet. 5 fils شريته، كان عندي 5 fils، بصح ال point تاعو ما تجيش مطبوقه، كي تحليها ما تجيش مطبوقه. من بعد كي ندير به نعطيلكم زيما ال point تجي تاع ال quatre fils، ونقول لكم تاع 5 fils زيما تجي. الشباح درت سما كامل اللي خدمنا حنا في les ateliers اللي عندهم surjet 5 fils كامل عاودنا بعناه وجبنا 4 fils. ماهوش مش مليح، كنت رديتو 3 fils ونخدم به، بصح 4 fils رايع. دركا نجبدو الراس. قلت لكم الانسان هذا مضمون وضامن ربي سبحانه. يعني مش قادرة ندير له publicité، بصح تخدعت من قبل، ما نحبش بناتي تاني يتخدعوا كيفي، سواء في matériel قديم ولا matériel جديد. كي نشريو على انسان مرة وزوج وثلاثة، même دوكا البنات ان شاء الله اللي يقراو عندي قاعدين يشريو matériel عليه والحمد لله وما شاء الله. دركا رايحين نشوفو معاه زيما نحطوه الراس تاعو شوية ثقيل. هاني نشوف له في هاي نشوف له دركا مع الورقة تاعو زيما هاد ال dessin تاعو، ومش بعد على بعضهما. 3 fils 4 fils 5 fils، التركيب تاع الخيط مش بعيد خلاص خلاص على بعضها. كاين هكا برك تفاصيل صغيرة ماشي حاجة اللي ماشي زي بعضهم. تاع 5 fils عندنا la tension تجي من اللورا، هذا ما كانش هذا، بس ما خبيوها الورقة هذه قادرين تحتاجوها ما تدريش. راني حطيته، هو عنده 4 كالات تحطيهم عليه زي الاسفنجه يمتصوا الضغط هذاك تاعو كامل. la marque هذه نصحوني بها، قالوا لي مليحة بزاف. انا نعرفها من بكري بلي كاينه، بصح ما خدمتش بها من قبل. même كون شري machine نشريها ثاني نفس الشيء. silence هذه السلسلة تاعو ركبتها بتهزي pied de biche. يجي راكب الخيط تاعو بعد من عندهم، صمام يجربوه الشركة المنتجة تاعو تجربوه باش تحطوه في الكرتون. انا قلت لكم السيدات على خاطر ثقة الحمد لله، جبتو بلا ما جربتو عنده. قدر نازلكم دركا الخيط زي ما يخش لهنا الزيت. la boîte هذه كاينين عباد بزاف ما يعرفوش بلي لازم يحطوا لها الزيت، هي لازم تعمريها بالزيت. علاه؟ بالخيط هذاك الشعرة تاعو تلين ما يكشردش وما يتقطعلكش ثاني. هذه باش تعاون الخيط هذا ما كان تعاون الخيط انه يتجبد بسلاسة. عندنا deux boîtes، ما عندناش هذه برك، وعندنا وحده خلاف هاي لهنا تحلي لها ال bouchon تاعها من الفوق، وفيها تاني اسفنجه تعمريها. هذيك بتزيد لك ال matériel الاحتكاك، مثلا كيعود كاين احتكاك بزاف تبرد لك الزيت هذاك، يبرد الكروشي، يبرد البرا، خاصة كيعود ضغط. تعمريها تاني ومتديلك تحكم لك مده، تحكم مده كبيرة تاني. واش هي كي تشرب الاسفنجه هذيك زيدي لها شوية، على خاطر دوك هي جديدة تبان لك تعمرت، بصح من بعد تشربها الاسفنجه زيدي لها. قلنا اول زيت يتحط فيها الزيت ابيض، زيت ابيض، ومن بعد تشري الزيت العادي اللي ما فين نشريوه وتعمروا به ال réservoir تاع ال surjet و les boîtes هادو الصغار. يعني قلت لكم ضروري تحطوا في les boîtes هادوك الزيت باه ال matériel تاعكم يبقى نظيف لمدة طويلة، ما يفزد لك ما تشنشفي. هاي كاينه فتحه لهنا صغيرة تحطي منها الزيت تاعك. راكم تشوفوا معايا، نفرض لي ما خدمت ال surjet من قبل يبان لها بلي هو عادي في la tension في تركيب الخيط. هاني نفتح لكم في ال bouchon، قادرين تعمروها منا وقادرين شفتوا هذيك كاين واحد القرص اسود لهنا، كي تشوفي الزيت كي يطلع الزيت تولي الاشارة خضراء. وكاينه في هذيك قدام الفتحة اللي حليتها هذه السوداء هذيك تقدري تحليها وتعمري من تما الزيت، ونفضل منها خير اللي عمرت منها انايا هذه. درك انا لخطر مطمنه بلي الزيت تاعي نظيف صافي، اني حطيته من تم باه الجعبه هذيك اللي مسخ تطلع الزيت، هذيك البلاصة كي تعود تمشي الماشينه تاعك طلع الزيت، شوفيها بلي قاعدة تطلع في الزيت. كون تعود ما تطلعش في الزيت وكاين عندها مشكل ينبوشيه، ماهوش مشكل كبير، بصح حنايا في الدار ولا في l'atelier ما نقدروش نسرحوها، حنا لازم تروحي للمختص وهو يسرحها. هاو قاعد يطلع الزيت، ها ولات خضراء، حبس لها الزيت. هذا الملقط شوفوا معايا الخيط الاول يعدي من اني ندير لكم ان شاء الله تصوير كبر من هكا بالتفصيل الخيط زي ما هي يركب، لخاطر كي قلت لهم هكا البنات ما فهمونيش. ها هاني عاودت لكم زي ما تركبوه. تلقاو كاينين اللي عندها النقاط، كاين surjet فيها النقاط، انا لخاطر حافظه فتس عليه طول ما ها juste جبت الخيط اللي تعود راكب لها الخيط، تربط الخيط بعقده رقيقه وتخليه يجوز. ثانية لازم يفوت الخيط على la tension، عنده الطريق تاعو. تلقاي منقطين، تلقاي كاينه حمراء وكاينه خضراء وكاينه صفراء. هاني قاعدة نجبد فيه بالك بان لكم ها، بصح ان شاء الله ندير لكم فيديو يكون اوضح من هكا. هاي البنات اللي عندها اي سؤال، لخاطر انا لخاطر مشيت في ال domaine هذا تبان لي حاجة بديهية، حاجة بسيطة، حاجة سهلة. نلقى البنات كي قاعدين يتعلموا عندي يقولوا لي اطاطا وزي ما درتي هذه وزي ما هكا. لا كان كاين تساؤل اطرحوا عليا وانا بربي ان شاء الله نفضل لكم بالتفصيل. لخاطر انا يبان لي بديهي بصح نتوما يبان لكم هو معقد. نحاول اني نشرحه لكم بابسط الطرق. واش هي طرحوا التساؤل اي انشغال، اطرحوه بهكا الافكار كامل نحطوها في بنات افكاري. هذه الخيط الثالث هذا تاع البرا، هو فيه زوج يباري، الخطراوي يخيط ويسورجي. ثاني نفس الشيء، عنده الفتحة تاعو وعنده les crochets تاعو من الفوق. وهذه تبعي البرا ثاني، كاين ال chemin تاعو ثاني في الباب تاع ال surjet، تبعيها ثاني تاع ان شاء الله تلقاي الطريقة زي ما تركبي الخيط. هاني قاعدة نقول لكم لهنا على الالوان، هاي كل حاجة وحده واللون تاعها، انتي تتبعي وتلقاي كل فتحه عندها دائرة فيها اللون تاعها، هكا تجيكم بطريقة بسيطة. واللي يعود بصح قديم تحاول انها كي تشريه يركبوا لها الخيط وهي تعاود تحفظ، لازمها تحفظ زي ما يتركب، لاخاطر كون ما يتركبش الخيط مليح اي ما تخدملكش la machine مليحة. لا خدمتها. تسمى مشكلة مش في الماشينه. ونصيحة تاني ما ديبلاسيش بزاف، انا كنت نقل من بلاصة لبلاصه بال machine تاعي، كل مرة نخسر البياسه، soit يخبطوهم soit تديكالا. سما نجيبها واحد النهار وانا نريقل في ال machine كامل كيما راهم، اللي نزيد لها حاجة، اللي نقص لها حاجة. اللي على هذه كي تشري ماشينه من عند واحد ولا وحده ومن بعد تلقيها عنده مشات وعندي ما مشاتش، وصرا décalage، تهزت الماشينه، تخلخلت من بلاصتها، قاسولك حوايج. لازمك تتعلمي زي ما تريقلي ماشينتك في الدار. راني نرخف la tension، نجبد في الخيط. هاي شربت البونجه تاعي، زيد نعمر لها الاخر باه يجي الخيط ساهل انه تجبدي، كي تجبدي ما يتقطعش. اللي ما تزيدش ماشينتها الخيط او يتقطع. هاي شربت البونجه، زدت عمرتها. هما اللي ديو الزيت هادو ماشي حاجة بزاف، بصح خير على لا réservoir ما عندكش بزاف تعمريه فيها مرة في الشهرين كي يعود عنده ضغط، سما عطولي ولا. نشوف تاني زي ما نعدل الزاوية تاع الخيط كي يمشي، لازم يكون ساهل انه كي تجبديه كيما هكا تلقايه مليح، ماشي نجبدو يتقطع لا يكسر لي البرا. دوكا راني نركب الخيط في البرا، عندي البرا الاولى la tension تاعها كي تفوتي على la tension تجي على اليمين، البرا الثانية تفوتي على اليسار، تلقاي la tension بيناتها مسمار هكا، اليمنى في البرا الاولى واليسرى في البرا الثانية. les crochets ثاني هادو يعاونوكم، كان ليا في الاول انا كنت نستعمل زوج. même السرعة تقدري تعدلي فيه السرعة تاني، هذا زعما اللي تكون جديدة فيه تنقص خلاص حتى تتمكن ان شاء الله وتزيد على راحة، بما تفزد قماشات ما تولي خاسرة. كي درت له الخيط الزيت، زدت له الزيت مشالي. انا عجبني قاعد فيها الاحمر، ما نكذبش عليكم. هاك نجرب بيدي الساعة قبل لا نمشي الماشينه. في اي حاجة جربي بيدك الساعة، هبطي وطلعي بيدك ومن بعد تمشي الماشينه. هاي الشومه تاعو باه لا كان راحت لك بشوية، وحده وحده، ادي وقتك. انا كي نشري حاجة نجيب معاها نهار يومين وندرس فيها، علاه بتولي تعرفي ماشينتك زي ما تمشي. هاي شعلت silence ما شاء الله، ما تسمعي والو، تخيطي في الليل في النهار، روعه. هو ال matériel القديم ما نكذبش عليكم مليح، بصح الحس غير لا كان عاودتو ال moteur silence هذيك حاجة خلاف. دركا نركب pied-de-biche تاعي، نطلع لي باري باه نركب ال pied-de-biche. هذا عنده لهنا بدل ماشي كيما لا، ها منا باه طلعي pied-de-biche. هاني ركبتو، دوكا حنجرب طراش زيماش تمشي. قلت لكم انا الانسان هذا tellement تقاني ما جربتهاش عنده، جبتها طول للدار، كنت وجدها لي جبتها طول للدار وركبتها قدامكم. même بناتي من بعد كي نعودو نطبقو نديرو في التطبيق ان شاء الله تشوفهم زي ما يخدموا بها. غادي لهنا شفت ال point تاعو زي ما سما surjet يمشي les barres يمشيو. من بعد نروح نشوفو على زوج، سما انا حابة نخيط به، مانيش حابة ندير surjet، حابة عصفوران بحجره واحدة. على دي قلت لكم السما هذا مليح بزاف يعاونك. دوك تشوفوا معايا ال point زيما جاتني شا تشوفوا الخيط زيما هي بانه حتى 5 fils هكا المشكل تاعها الشبحي هذا. راه دوكا واش تروح دير طاطاكم، طلعت les barres تاعي، رحت لهنا لهذا اللي يعدل ال point. ما شفتونيش زربت، راني عاودت رجعت لكم. تفكي هذه الدائرة هذيك، هذه المؤشر هذاك شفتوه، طلعيه. دوك انا هبطت ولا هبطتو ما تشوفوا بلي غادي يهبط ويطلع. طلعته الاخر تاعو، شبحته. عندي هذا ثاني واحد ال vis ثاني تما هكا كبير او boulon كبير، نطلعو ثاني. هذا كي نطلعو المؤشر هذا كيزيد يقدر يطلع. هذا هاو طلع، شفتوه كان هابط شوي hop طلع. هذا ينقص لك في ال point، تجيها مطبوقه، تجيك مطبوقه. ما صلحتش ودوك ما تصلحش، سما ما تجينيش مطبوقه كيما حابتها، كيما ال point تاع الماشينه. نزيد نعطيكم الحل الثاني. هاني خيطت 16، نزيد نشوفها. شوفوا معايا ما زالت ماش عجبتني هكا، مازال الخيط يبان، لازم الخيط بصح فرق بين الاولى والثانية هكاك، بصح ماشي عجبتني. على قد قلت لكم كي تشريو حاجة اي لازم réglage، هو عاطيك ماشي لازم شي، بصح انت réglage هذا لازمك تولي تعرفيه. ها شفتوا ال vis هذا اللي قلت لكم يطلع، ها طلع على يسمح للمؤشر هذا يطلع. هذا الاخر تاع المؤشر ما عنده وين راح يزيد، ما عنده وين راح يزيد. نشبحو نردو بلاصتو، نعاود نسيريه، نهبطهم لبعضاهم باش كلشي كلنا مشبوح مشبوح هكا. لكن عجبكم النوع هذا تاع les vidéos البنات قولوا لي بنحط لكم الميكانيك تاع ال machine les surjets. زدت عاود خيط، زيدوا شوفوا مع ال point تاني مازالت. الحل الثالث وش هو؟ la tension. انا فيك على خطر جديد بان لي مشبوحه، رحت شبحت la tension تاع واش، بصح مش تاع ال surjet تاع les barres، les barres في زوج. تشبحي la tension تاع les barres تجيك مطبوقه. كاين فرق دركا بين ال point الاولى وال point الثانية وال point الثانية. حبيباتي وخيط لي هاي الاولى زيمه وهاي الاخرى زيمه، ما زلت وراها حتى نجيبها مطبوقه. دوكا عاد يخدم ما شاء الله، هاي مطبوقه والحمد لله. ال surjet تاعنا واجد من كل نواحي. حبيباتي اي سؤال اي استفسار ابعتولي. سلام، ما تنساوش les j'aime.